شمس البارودي، وكان صور ديت في جوازهم، وهي كانت اتجوزت قبل كده من الأمير خالد بن سعود، ودي صور ليها في فرحها عليه. حسن يوسف كان متجوز لبلبة قبل شمس البارودي، ودي صور حديثة برضو هنا في انتخابات نادي الجزيرة. هم خلفوا 4 أبناء، عمر ومحمود وعبد الله وناريمان، هنا مع بنته ناريمان، وادي هنا محمود حسن يوسف، وادي عمر ومحمود مع بعض، ده عمر، وكان عمر أعلن جوازه في الصورة دي. وكتير ما يعرفوش إن الفنان حسن يوسف شقيق اسمه عادل يوسف يشبهه كتير، وكان عمل أيضا في مجال التمثيل ثم اعتزل. وبكرة إن شاء الله هنشوف أسرار تانية، ويا ريت تنتسبوا للقناة في مميزات حلوة للمنتسبين، وشكرا.